كاشي زهير هبل الغاشي يزعفوا لا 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 تضحكوا وتزيد تحلى. الو الو la patrie هذه caméra cachée زهير هبل الغاشي يزعفوا لا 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 تضحكوا وتزيد تحلى. كاش ما شفت بلابيل في السوق ب 40 مليون. روح لا روح انا نهضر معاك. يا روح اعطيني 50. 50 بزاف خويا والله ما يشري. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. شحال عطاوك في الوصل؟ اعطوني 20. 20. سمعتوا فيها هذه 20 صديقي. انا سمعتك هذا وين 20. 20. ايه وش فيها وش ما فيهاش؟ خويا الموتور عنده. راني قلت له فيها pare-chocs ولا 20. أني في حال أنا شاري معول directement مو شاري. 25. 25. مش أنت قلت لي مش بعيد، هاني سمتك يعني أنا استفتحت عليك هنا يا أنا ما نربيش خويا. لا بالي لا لا حاشا خويا ما قلتلكش على الربا والله. ما نطولوها ما نقصروها. ايه أعطيني 50. 50 بزاف خويا والله ماشي ماشي خويا شنو نقول صديقي ماكش شاريته. شاري زمتك 10 ملايين زايدين وانت ما بغيتش. انا سمتك خويا نحي 5. الله يربح ب 40. 45 و40 كالموقف خويا افحل شاري قدام الناس. شاري ايه شاري 42 الله يربح 40 قلت لك كالموقف صاي 40 40 صاي درك نعيط لك صاي. عيط اخويا الله يربح. الله يربح اخويا مبروك عليك. الو محمد يا وبيع الموطو بيع. اسمع انا السوق دير بالطوموبيل والسوق هاك على بالكم منا بيع الموطو هذه قلت لي ب 10 والله مشيت اما شي صاي و40. انا شريت والله قلت في الموطو والله صاي ربحت لي 40 صاي خلاص. انا عيطت له صاي وقلت له واش من 40؟ وقلت له بيع، قلت له بيع بالموطو. انا قلت له انا صاي قلت له بيع الموطو. صاي انا قلت له بيع الموطو صاي صاي بالخساره قلت له بيع هاي كلمة ولا طاحت كلمة طاحت كلمة. 40 مليون. ايه 40 مليون 40 مليون. 40 مليون تكش ما شفت طوموبيل في السوق ب 40 مليون كيما هذه. ايه والله 40. يا سيدي يقول لي 40 واش من 40؟ انت اللي قلت لي 40 انت اللي قلت لي ايه ايه انت اللي قلت لي 40 صاي طاحت كلمة خويا طاحت 40. انا ما قلتليش 140 خويا. ها وشاف هذا كنت اسمه خويا ولا لا لا؟ قلت 40 ولا لا لا؟ انت قلت 40 ولا لا لا؟ ما قلتش 140. يا قلت لك قال 40. لا لا خويا لا لا كلمة طاحت انتم مصرية خلينا الاخر خلينا صاي 40 يا راجل اعطيني الفاتحة. نحن المفتاح اخويا صاي نحن طاحت كلمة صاي بعنا الموطن. الكاميرا هذه تاعك انت واش من 40؟ اي صاي طاحت صاي يعني طاحت كلمة نهضر معاك. اي طاحت كلمة ما تسواش 40. يلا يسهل طاحت كلمتك هاو الشاهد ومنا صاي خلي ايش من مفتاح روح على روح انا نهضر معاك. يا يروح انا نهضر معاه صاي يا ودي روح لي انا نهضر معاك روح لي صاي. ايه شاهد معاه شاهد انا نهضر معاك روح لي. ايه ما تهدرش معايا خلاص صاي. اروح طلع اروح نرسم لك السرع وشني عليه. يا السيد يقول لي طونوبيل 40 مليون اش بيك 40 مليون؟ اسمع عمك هو ما تخاف ما تقول هاي ورا مسعود يا خويا خلاص اخويا روح لي. ايه خلاص طاحت كلمة الناس هذو يربيو. ما تقلقش راسك. ما فينا طونوبيل ب 40. نحن المفتاح هذا مع الشيخ. لا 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 ما تخاف. المفتاح اخو هاك اخو يا كلمة طاحت اخويا صاي. اسمع كما هذا ما تراعيش فيه. هذا يتباع ولا شنو؟ ما تبيع. طاحت عند الرجال كلمة طاحت عند الرجال. اسمع واللي حقرك انا هنا. الله يحقرك. لا لا الكلمة طاحت يا بابا العاج صاي. وما تخاف ما تخاف. وقالوا ب 40 خليونا يا جماعة. صاي سامحنا باك راك شاركت في الكاميرا كاشي كلهم رمضان. قول لهم رمضانكم مبروك وصاي. زعما معاك. ايه هاك شوف، سامحنا اخويا سامحنا والله. اي جناك معليش رمضان كريم. شارك الكاميرا. سامحنا اخويا سامحنا. ساعة سامحنا وقول لهم رمضانكم مبروك ان شاء الله وعيدكم مبروك. ربي يتقبل ان شاء الله. هيا ساي خلينا. الو الو la patrie هذه كاميرا cachée.